وهلا بنجي على الشرح. هاي غسالة معنا أرتليك الدوس من شركة أرتليك. في عنا الدولاب، هون عنا درجة حرارة 90 و60 أبيض و40 أبيض. وفي هذا البارد في عنا هون برنامج 40 غسيل يعني زيادة. في عنا هذا نص ساعة. وفي عنا هون عنا 30 صوف هذا. وعنا هون بس تبحير. وهون عنا السيجما بومبا يعني بس شطف. هون صوف وهون بارد يعني 40 وبارد. هون عنا هذا الأغراض مثل البرادي والحساسة الحرير درجة الحرارة 30. وهون الملون يعني عندك 60 والأربعين الحدود من 90 لل40 الأبيض ومن 60 للبارد. والصوف هذا الصوف بارد و40. والتنشيف والتبحير وبرنامج نص ساعة. هلا بننتقل لطريقة التشغيلة. هي هون مشان دورة الموتور عنا هون من 800 ل500. وهذا هون تبحيرة إضافية. وهون زيادة المي. وإذا ضغطت 2 سوا بقفل قفل الأطفال. وهون ابدأ. واللي جنبها هي تبع التشغيل والتطفئة. عرفت؟ تفصل الكهرباء وبالشغلة. هي طريقة تشغيلها. ولا تنسونا بالاشتراك والله يعطيكم العافية.